السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه السلسلة من سلسلة حلقات لي بروتوكول FHRP. غادي نكملوا الهضرة ديالنا على لا كونفيغوراسيون ديال البروتوكول HSRP. في هذه الحلقة غادي نهضروا على كيفاش غادي نديروا لا كونفيغوراسيون ديال HSRP في لي سوز انترفاس. دونك اول حاجة غادي نبدا بها هي لا كونفيغوراسيون ديال لي فيلان في سويتش 1. دونك غادي نصاوب الفيلان 10 لا كوموند فيلان 10، من بعد ندير فيلان 20 نصاوب لو فيلان 20، ندير لا كوموند شو فيلان بريف باش نافيشي لا كونفيغوراسيون ديالي مزيان. دونك من بعد غادي ندير لا كونفيغوراسيون ديال لي بور ديال السويتش فاست ايثرنت 03 و فاست ايثرنت 04 غادي ندخلهم في لو فيلان 10. دونك غادي ندير انترفاس رينج فاست ايثرنت 03-4 سويتش بورت مود اكسس باش نديرهم اون مود اكسس، وندير سويتش بورت اكسس فيلان 10 باش ندخلهم في لو فيلان 10. دونك غادي نمشي دابا لي دو زوطخ بور فاست ايثرنت 05 و فاست ايثرنت 06. غادي ندير انترفاس رينج فاست ايثرنت 05-6 وغادي ندير سويتش بورت مود اكسس سويتش بورت اكسس فيلان 20 باش ندخلهم في لو فيلان 20. من بعد غادي نمشي لبي سي 0، غادي نقاد لادريس اي بي ناخدها من هذيك لا بلاج 192.168.10/0/24. دونك غادي ناخد لادريس 192.168.10/2/24. بالنسبه لبي سي 1 غادي ندير لادريس 192.168.10/3. بالنسبه للبي سي 2 بي سي 3 غادي نخدم بلا بلاج ديال فيلان 20. دونك هنايا غادي ناخد لادريس 192.168.168.2. وبالنسبه للبي سي 3 192.168.20.3. دونك سي بون. من بعد غادي نمشي لي زانترفاس ديال السويتش اللي لاصقين مع لي روتور وغادي ندير فيهم لو مود ترانك. دونك غادي ندخل لي زانترفاس بلا كوموند انترفاس رينج فاست ايثرنت 01-2 غادي ندير لا كوموند سويتش بورت مود ترانك. علاش؟ حيت كاع لي فيلان لو فيلان 20 و لو فيلان 10 كيدوز لو ترافيك ديالهم من هادوك لي ليزون. سي بون. دونك دابا غادي نمشي للروتور R1 وغادي نصاوب لي سوز انترفاس وغادي ندير لهم لا كونفيغوراسيون. دونك في الروتور R1 غادي ندخل لو مود دو كونفيغوراسيون جلوبال انترفاس جيجابيت 00. اول حاجه غادي نديرها ندير نو شات داون. من بعد غادي نصاوب السوز انترفاس الاولى انترفاس جيجابيت 0/0.10. هاد السوز انترفاس خاصه بالفيلان 10. دونك غادي ندير لها لا كونفيغوراسيون بلا كوموند انكابسولاسيون دوت ان كيو 10 وغادي نعطيها لادريس اي بي. ناخد اون ادريس اي بي من الفيلان 10 باغ اكزومبل اي بي ادريس 192.168.10.254/24 بيان سور. سي بون. دونك من بعد نصاوب سوز انترفاس الجوجه اللي هي انترفاس جيجابيت 0/0.20. هذه غادي نخصصها للفيلان 20. غندير لا كوموند انكابسولاسيون دوت ان كيو 20 ونعطيها اون ادريس اي بي اللي كاينه في الفيلان 20 بيان سور. دونك غادي ناخد لادريس 192.168.20.254 لو ماسك /24. سي بون. دونك ساليت لا كونفيغوراسيون ديال لي سوز انترفاس في هذا الروتور. غادي نصاوب لي سوز انترفاس في الروتور R2 اي بيان سور لي زادريس اللي غادي نعطيهم غادي يكونوا دي زادريس مختلفين على لي زادريس اللي خدمت بهم في الروتور R1. دونك غادي ندخل لانترفاس جيجابيت 00 هي الاولى وغادي نشعلها لا كوموند نو شات داون. من بعد غادي نصاوب سوز انترفاس الاولى جيجابيت 00.10. هذه غادي نخصصها لو فيلان 10. غادي ندير لا كوموند انكابسولاسيون دوت ان كيو 10 ونعطيها اون ادريس اي بي لا كوموند اي بي ادريس 192.168.10.253 باغ اكزومبل. كما قلت لكم خصها تكون في البلاج ديال الفيلان 10 وخصها تكون مختلفه على لادريس اللي عطيتها للسوز انترفاس ديال الروتور R1. غادي نمشي للسوز انترفاس جيجابيت 00.20 اللي غادي نخصصها لو فيلان 20. دونك غادي ندير لا كوموند انكابسولاسيون دوت ان كيو 20 وغادي نعطيها اون ادريس اي بي 192.168.20.253. دونك سي بون. دونك دابا غادي ندير لا كونفيغوراسيون ديال لو بروتوكول HSRP في لي سوز انترفاس. دونك غادي ندخل للسوز انترفاس الاولى جيجابيت 00.10 في الروتور R1. هنا غادي نخدم بلو جروب رقم 1 بالنسبه للفيلان 10 وغادي ندير لا كوموند ستاند باي 1 اي بي 192.168.10.1. هاد لادريس اي بي هي لادريس اي بي فيرتوال اللي غادي نعطيها كوم باسريل لي زورديناتور اللي كاينين في الفيلان 10.
نقدر ندير لي كوموند الاخرين ستاند باي واحد برايوريتي نعطي اون بريوريتي باغ اكزومبل هنا 105 وندير لا كوموند ستاند باي واحد بريمت باش ناكتيفي لا بريومبسيون ومن بعد نقدر ندير لو سويفي دو لانترفاس جيجابيت 01 باش الا طفات لا بريوريتي تنقص ب 10 سي بون. دونك غادي نمشي لو روتور R2 غادي نقاد السوز انترفاس ديال فيلان 10 بنفس الطريقه اللي درت في الروتور R1. دونك ندخل للسوز انترفاس ديال فيلان 10 وغادي ندير لا كوموند ستاند باي واحد اي بي ونعطي لادريس اي بي فيرسويال اللي عطيت في الروتور R1 غادي تعطيه نفس لادريس اللي هي لادريس اي بي فيرسويال 192.168.10.1. ندير ستاند باي واحد برايوريتي نعطي اون بريوريتي قل باغ اكزومبل من لا بريوريتي اللي عطات في R1 باش R1 هو اللي يطلع له روتور اكتيف. دونك هنا درت 101 ونديرو لا كوموند ستاند باي واحد بريمت ندير ستاند باي واحد تراك جيجابيت 01 باش نتبع الانترفاس جيجابيت 01 الى طفات لا بريوريتي ديال هذا الروتور في هذا الجروب غادي تنقص ب 10. دونك سي بون ساليت لا كونفيغوراسيون ديال لي سوز انترفاس اللي عندهم علاقه بلو فيلان 10. دونك دابا غادي نمشي نصاوب لي سوز انترفاس اللي عندهم علاقه بلو فيلان 20 وغادي ندير لهم جروب جديد. دونك غادي ندخل للروتور R1 ندخل سوز انترفاس جيجابيت 00.20 غادي ندير ستاند باي جوج باغ اكزومبل ونعطي اون ادريس اي بي فيرتويال. بالنسبه لادريس اي بي فيرتويال غادي ناخذ لا بروميير ادريس من البلاج ديال لي زادريس ديال لو فيلان 20 اللي هي 192.168.20.1. دونك هنا غادي نعطي اون بريوريتي باغ اكزومبل كتساوي 101 وغادي ناكتيفي لا بريومبسيون بلا كوموند ستاند باي جوج بريمبت وندير لو سويفي دو لانترفاس فيزيك جيجابيت 01. سي بون. غادي نمشي للروتور R2 غادي ندير فيه نفس لا كونفيغوراسيون من غير لا بريوريتي ندير فيها 105. ندخل لانترفاس جيجابيت 00.20 ندير لادريس اي بي فيرتويال 192.168.20.1 ندير لا بريوريتي كتساوي 105 اكتيفي لا بريومبسيون وندير لو سويفي دو لانترفاس جيجابيت 01. سي بون. دونك ساليت لو جروب 2 اللي عنده علاقه بلو فيلان 20. دونك هكذا كنديرو لا كونفيغوراسيون ديال اتش اس ار بي في لي سوز انترفاس بحالها بحال لي زانترفاس فيزيك اللي كنا ديجا خدمناهم. دونك نقدر ندير شو ستاند باي بريف في الروتور R1 كيطلع لي بان هذا الروتور هو الروتور اكتيف بالنسبه لو جروب 1 اللي فيه الفيلان 10 وكيعطيني في لا بريوريتي 95 ماشي 105. علاش؟ حيت الانترفاس جيجابيت 01 باقيه طافيه وكيعطيني بان هذا الروتور هو الروتور ستاند باي بالنسبه لو جروب 2 اللي عنده علاقه بالفيلان 20 وكيعطيني في لا بريوريتي 91. علاش؟ حيت الانترفاس جيجابيت 01 ديال الروتور R1 راها طافيه. سي بون. وكيعطيني معلومات على لي زادريس اي بي فيرتويال. دونك لادريس اي بي فيرتويال ديال الجروب 1 هي 192.168.10.1 وديال لو جروب 2 هي 192.168.20.1. دونك من بعد غادي نصاوب لا باسريل باغ ديفو بالنسبه لي زورديناتور ديال الفيلان 10. دونك غادي تكون هي 192.168.10.1 هي لادريس اي بي فيرتويال ديال لو جروب 1 غنديرها في لي دو زورديناتور. غادي نمشي للفيلان 20 غادي ندير فيه لادريس اي بي فيرتويال ديال لو جروب 2 اللي هي 192.168.20.1 لي دو زورديناتور بيان سور. دونك من بعد غادي نمشي لو دوزيام ريزو اللي كاين على اليمين باش نكمل لا كونفيغوراسيون ونديرو ان تيست. دونك في هذا الريزو غادي نمشي لبي سي 4 ونعطيه لادريس 192.168.0.2 ونعطيه كوم باسريل 192.168.0.1 هي اللي غادي نخدم بها كوم ادريس اي بي فيرتويال لو جروب اللي غادي نصاوب على الجهه اليمنيه بالنسبه لهذا الريزو. بالنسبه لبي سي 5 دونك غادي ندير لادريس 192.168.0.3 باغ اكزومبل وبالنسبه لاباسريل 192.168.0.1. دونك دابا غادي نمشي لي زانترفاس جيجابيت 01 ديال لي دو روتور. نبدا بالروتور R1 انترفاس جيجابيت 01 غادي نصاوب هنايا ان جروب 3 باغ اكزومبل. دونك غادي نعطيها لادريس اي بي بعدا اي بي ادريس 192.168.0.254 وندير لو ماسك سلاش 24 نو شات داون وغادي نكونفيغوري اتش اس ار بي. ندير لادريس اي بي فيرتويال 192.168.0.1 في لو جروب 3. غادي نمشي ندير ستاند باي 3 برايوريتي 110 باش نكونفيغوري لا بريوريتي وندير ستاند باي 3 بريمت باش ناكتيفي لا بريومبسيون
وندير لو سويفي دو لانترفاس جيجابيت 00. لا كوموند ستاند باي 3 تراك جيجابيت 00. سي بون في هذا الروتور. غنمشي للروتور R2 وغادي ندير نفس لا كونفيغوراسيون، نبدل غير لا بريوريتي. دونك انترفاس جيجابيت 01 اي بي ادريس غادي نعطي لادريس اي بي 192.168.0.253. بيان سور خصها تكون مختلفه على لادريس اي بي اللي عطات في جيجابيت 01 ديال الروتور R1 لو ماسك سلاش 24. نو شات داون وغادي ندير لا كونفيغوراسيون ديال لادريس اي بي فيرتويال. لا كوموند ستاند باي 3 اي بي 192.168.0.1. دونك هاد لادريس هادي هي نفسها اللي حطيت في الروتور R1. وغادي ندير ستاند باي 3 برايوريتي، غادي ندير شي بريوريتي قل من لا بريوريتي اللي درت في R1 باش هاد لو روتور يكون هو لو روتور ستاند باي و R1 غادي يكون هو لو روتور اكتيف. دونك هنا درت 103 وندير ستاند باي 3 بريامبت. طيب بيان وغادي ندير لو سويفي دو لانترفاس جيجابيت 00، بمعنى الا طفات لانترفاس جيجابيت 00 لا بريوريتي غادي تنقص ب 10 هاد لو جروب هذا. سي بون. نقدر ندير دابا لا كوموند show stand by. دونك هنا كيطلع لي بالنسبه للجروب 3 هاد لو روتور هو لو روتور اكتيف، لا بريوريتي 110. بالنسبه للجروب 1 اللي عنده علاقه بالفيلان 10 هاد لو روتور هو لو روتور اكتيف. بالنسبه للجروب 2 اللي عنده علاقه بالفيلان 20 هاد لو روتور سي ان روتور اون في و لا بريوريتي هي 101. الا مشيت للروتور R2 درت لا كوموند show stand by، دونك كيطلع لي بالنسبه للجروب 3 هاد لو روتور سي ان روتور اون في، لا بريوريتي 103. بالنسبه للجروب 1 اللي عنده علاقه بالفيلان 10 هاد لو روتور سي ان روتور اون في ولا بريوريتي 101. وبالنسبه للجروب 2 اللي عنده علاقه بالفيلان 20 هاد لو روتور سي ان روتور اكتيف ولا بريوريتي 105. سي بون هادشي اللي درنا. دونك دابا غادي نديرو ان تيست بين الفيلان 10 وبين الفيلان 20، كنشوفو ان لا كومونيكاسيون كدوز. سي بون. الا مشينا من فيلان 10 لو ريزو اللي على اليمين دونك لا كومونيكاسيون مزيانه. نعاودو ان تيست بين بي سي 1 و بي سي 3. سي بون. بي سي 2 بي سي 5. سي بون. نقدروا نديرو لو مود سيمولاسيون باش نشوفو. دونك الا درت ان بينغ من بي سي 0 ل بي سي 5 دونك بي سي 0 كاين في فيلان 10. لو روتور اكتيف بالنسبه لفيلان 10 هو لو روتور R1. دونك لو باكي غادي يدوز على R1 ومن R1 غادي يمشي بي سي 5. بي سي 5 كاين في لو ريزو اللي على اليمين. دونك هنايا غادي نخدمو لو روتور اكتيف بالنسبه لجروب 3. لو روتور اكتيف بالنسبه لجروب 3 هو R1 نيت. دونك لو باكي غادي يرجع من R1 وغادي يمشي لبي سي 0. الا درت ان تيست من بي سي 2 بي سي 5 دونك هنايا بالنسبه لفيلان 20 لو روتور اكتيف هو الروتور R2. دونك لو باكي غادي يمشي ل R2 غادي يصيفط الباكي لبي سي 5. لو روتور اكتيف بالنسبه لو ريزو 192.168.0.0 هو R1. باكي يمشي من R1 وغادي يمشي لو بي سي 2. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا كونفيغوراسيون. اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يسول في ان كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.